عسلامة ومرحبا بكم في تيك نيوز. نتقابلوا اليوم باش نشوفوا ان سيت ويب تونسي. سيت ويب هذا اكزيست عنده مدة 3 4 سنين ولا أكثر في تونس. سبيسيالمون صب فلوس بوانتيان السيت نحكيو عليه اليوم سبيسيالمون تخلق باش تنجم تشارجي تليفونك باش تعمل اون شارج نتاع التليفون نتاعك لايت ديزون دينار 2 كلكو سوا لوبيراتور نتاعك. بعد بشوي الى معناتها انوفي وعمل دوطخ سيرفيس كيف باغ اكزومبل لا فونت دي كارت كيف استروبي اكسيتيرا اكسيتيرا. اليوم علاش نعاودو نحكيو عليه اليوم صوب فلوس؟ نحكيو عليه تو سامبلومون خاطر اللي فيان دو لونسي ان نوفو سيرفيس. السيرفيس هذايا ريالمون ماهوش موجود. معناتها كي باش تمشي تشارجي فلوس في الكارت اودينار نتاعك يا تمشي للبوسطه يا تمشي للديستريبيوتور نتاع البوسطه وتحط الكارت بانكير نتاعك. Sauf que jusqu'à aujourd'hui, la Poste tunisienne m'a amené un service de recharge de carte e-dinar sur le site web. Donc, sobflous.tn, خمم في الحكاية هذه. به commençons. السيت هذا لازمك تعمل فيه انسكريبسيون. تحط اسمك لقبك نمرو تليفونك وين تسكن لادريس ميل والمود باس بيان سور. وتعمل انسكريبسيون. كي تعمل انسكريبسيون باش يجيك ميل اكسيتيرا ودو فاليدي. Vu que j'ai un compte, je vais directement me loguer sur le site. هوني سيت يخرج لي اسمي ولقبي والادريس ميل نتاعي والهيستوريك دي اوبيراسيون نتاعي. مي فيو كو جوتيليز سو سيت عندي برشا دونك خرج لي الهيستوريك نتاع لي ريشارج نتاعي والا لي سيرفيس. باش تتمتعوا بسيرفيس بوست فلوس لازم يكون عندكم ان كونت فيريفيي. كيفاش vous allez vérifier votre compte؟ il suffit تبعثوا لا كارت ديدونتيتي نتاعكم على السيت والستاف اللي يخدموا ils vont vérifier le compte, ils vont valider le compte. باهي باش ندخلوا نعملوا recharger ma carte dinar. On commence par ajouter une carte. نمشيو نحطوا نمرو الكارتة نحطوا نمرو الكارتة لي 4 derniers chiffres والكود 4 chiffres الكود نتاع ديستريبيوتور ونعملوا فاليدي. Et voilà قاعدين نشوفوا opération effectuée avec succès. بعد ما عملنا هكا on peut recharger la carte, on peut consulter le solde, on peut faire les paiements de facture etc. Pour payer la facture نجم نخلصوا فاتورات les opérateurs les Orange, Tunisie Telecom, Ooredoo, Steg, Sonet, Pro, CNSS etc. Il suffit de mettre maintenant la référence نتاع الفاتورة les clés نتاع الفاتورة قداش فيها وبكل مود دو بايمون تحب تخلص بكارت دينار والا باغ صب فلوس اذا كان عندك سولد في صب فلوس. دونك هذا السيرفيس الثاني اللي لانسيه معناتها. مي لو سيرفيس كي مانتيريس خاطر السيرفيس هذا موجود قبل في فاتورة نت ولا دوطخ سيت. مي لو سيرفيس كي مانتيريس هوني سي لا ريشارج دو دينار. نجي هوني نحط لو مونطون كو جو في ريشارجي entre 5 دينار et 100 دينار ماكسيموم. نحطو باغ اكزومبل 9 دينار. لا دي سيرفيس هو الايدي اللي عطاهولنا لو سيت من بعد ما سجلنا لا كارت دينار نتاعنا. اون فا كوشي جو نسوي با ان روبو الكابتشا هذيك. Et on va faire valider. Qui va nous valider, il va nous faire maintenant la redirection. La page autre, tu vas payer 9 dinars, frais de la poste de dinars, frais bancaires de 185 millim. Donc au total, tu vas payer 11 dinars 198 millim. Est-ce que tu as تخلص من solde صب فلوس إذا كان عندك solde؟ أنا ما عنديش عندي 600 francs في الكونت. وإلا via une carte bancaire nationale. Donc aujourd'hui, on va utiliser une carte bancaire nationale. On va dire, on va faire de OK, valider et payer. Et voilà, قاعدة تصير لنا redirection للسيرفر نتاع click to pay. هوني تخرج لنا الفورمولير دو بايمون تاع السنتي. سوسيتي هامتيل اللي هي اللي عاملة سيت صب فلوس، لو مونطون، نحطوا لي كوردوني نتاع الكارت بانكير نتاعنا. الاسم ولا قبل نمرو الكارت دات ديكسبيراسيون والكريبتوغرام. Et voilà, opération en cours. L'opération de recharge a été effectuée avec succès. Donc حاجه باهيه انه ولينا نجمو نصبوا لا كارت نصبوا فلوس بليتو في لا كارت او دينار بلا كارت بانكير. السيرفيس هذا شنو يصلح العبد باغ اكزومبل عنده دي فري ا بايي اكسكلوزيفمون بار كارت او دينار باغ اكزومبل لي فري نتاع اليونيفرسيتي باغ اكزومبل فما عباد تتعامل مع او في هاش تقبل كو لا كارت دينار ولا كارت فيزا الكترون نكسبت با لي كارت بانكير. فما ان بارون يحب يبعث مصروف باغ اكزومبل لولدو وما يحبش يسو ديبلاس للبوسطه باش يصب له في الكارت دينار نتاعو يشارجيو بالكارت بانكير نتاعو. دونك سي ان سيرفيس براتيك. جو فو كونساي دو تيستي سو سيرفيس. وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو وان شاء الله تكون نفعتكم. بيان سور كان عجبتكم الفيديو تنجموا تعملوا لايك. ان شاء الله نتقابلوا المره الجايه مع فيديو جديده. كان هذا كل شيء بالنسبه اليوم. في الامان وباي باي.